أن بدأنا نلتفت لأنفسنا مو للكويت. يعني بدأ جمعان يلتفت خلاص لنفسه، عائلته، بيته، وهذا لو حقق الإصلاح أهدافه لكان منطقي، ما في سياسي داعم. بالعكس، أفضل سياسي هو اللي يترك في وقت الذروة ويعطي غيره فرصة. لكن في أوقات انحدار البلد وسقوط البلد للهاوية والتحالفات الخطيرة والملاحقات الأمنية والملاحقات السياسية وتمكن وسائل الإعلام الفاسدة والتخوين المستمر للإصلاحيين، مثل هالفعل هذا استسلام، ما يعتبر بطولة سياسية. استسلام أن تترك الشارع السياسي، استسلام أن تترك البلد بمشروعك السياسي، بحراكك، بكلمتك. لكن يعني إن شاء الله عندنا ثقة بالله عز وجل، بأبناء الشعب الكويتي، ونتمنى أن يصل صوتنا أيضا للنظام وللسلطة ولرأس السلطة، ألا ينظر إلينا كخصوم. إحنا مطالبنا إصلاحية، لم يعهد عنا استهداف هذا النظام ووجود النظام. لذلك مرحلة الإقصاء مرحلة خطيرة، هذه ما تهدد شخوصنا، تهدد وجود البلد. وأنا تكلمت من خلال أرقام السلطة وأرقام الحكومة، والشعب الكويتي الآن يعني وصل إلى مرحلة خطيرة جدا. فلا أحد يقول إن شعب مات فيه الحراك. مراحل القنوط هذه اللي أنا أجد آثارها الآن هي مراحل خطيرة على المستقبل، لأن بعض أنواع الحراك بعد القنوط واليأس تكون خطيرة وتداعياتها خطيرة. سيتداعى الآخرون إلى التهويل من كلامي، خاصة المحسوبين على بعض الأطراف في السلطة، وأن هذا يهدد. أنا ما هدد، اللي هدد تعرفونه، اللي قال نروح دار سلوى تعرفونه، اللي لهم سوابق تاريخية في الاستهداف تعرفونه. لكن أنا أتكلم اليوم بحرقة عن واقع بلد، وأقول ليست النائحة الثكلى كالنائحة المستأجرة.